بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ان يفتت حثنا بحمدك وانت مسدد للصفاب بمنك وعيغنت انك انت ارحم الراحمين في موضع العف والرحمة وشد المعاغبين في موضع النكال والنغمة وعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظماء اللهم اذنتني في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وعجب يا رحيم دوتي واغل يا غفور عثرت فكم يا الهي من كربت قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثرت قد عقلتها ورحمت قد نشرتها وحلقت بلاه قد فككتها الحمد لله اللذي لم يتخذ صاحبتا ولا ولدا ولم يكن له شريك في الموك ولم يكن له ولی من الظهر وكبره تكبيره الحمد لله بجميع محمده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله اللذي لا مضاد له في ملك ولا منازع له في أمره الحمد لله اللذي لا شريك له في خلقه ولا شبیه له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلقه امره وحمده الظاهر بالكرمه مجده الباسطه بالجوده يده اللذي لا تنغسو خزائنه ولا تزیده كثرت العطا الا جوده وكرمه انه هو العزیز و الوحهه اللهم اني اسألك قليلا من كثير مع حاجة بي اليه عظيمه وغناك عنه قدیم و هب عندي كثير و هب عليك سهل يسمي اللهم ان عفك عن ذنبي و تجاوزك عن خطيئتي و صفحك عن ظلمي و سترك على قبيح عملي و حلمك عن كثير جرمي من دما كان من خطيئي و عمدي اتمعني في ان اسألك ما لا استوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك و عرأيتني من قدرتك و عرفتني من وجابتك فصرتو عدوك آمنا و اسألك مستنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما غصدت فيه لك فإن ابتع عني عتبت بجهني عليك و لعل الذي ابتع عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أرى مولا كريما أصبر على عبدالليم منك علي يا رب انك تدعوني فأبلي عنك و تتحبب عليك فأتبغض عليك و تتودد عليك فلا أقبل منك كأن ليت تتول عليك فلم يمنع كذلك من الرحمتني و الإحسان إليك و التفضل عليك بجودك و كرمك فارحم عبدك الجاهل و جود عليهم بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجر الفولك مسخر الرياح فالق الأسباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه و الحمد لله على عفه بعد قدرته و الحمد لله على طول أناته في غضبه وهو بقادر على ما يريد الحمد لله خالق الخالق باصة الرزق فالق الأسباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يراه و قرب فشهد النجوه تبارك وتعالى الحمد لله على الذي ليس له منازم عادل ولا شبیه يشاكل ولا ظهير ياضده قهر بعزته العزة وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي و يستر على كل عورة وأنا عصيم و يعظم النعمة عليه فلا أجازي فكم من موهبة هنية قد عطاه و عظيمة مخوفة قد كفاه و بهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا و أذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتكو حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين و ينجي الصالحين و يرفع المستضعفين و يضع المستكبرين و يهلق و ملوكا و يستخلف و آخرين و الحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرک الحاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء و سكانها وترجف الأرض و عمارها وتموج البحار و من يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا و ما كنا لنهتديه لولا أنهدان الله الحمد لله الذي يخلق و لم يخلاق و يرزق ولا يرزق و يطعم ولا يطعم و يميت الأحياه و يحيي الموتاه و هو حي لا يموت بيده الخير و هو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك و رسولك و أمينك و صفيك و حبيبك و خيارتك من خلقك و حفظ سرك و مبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى و عنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت و ترحمت و تحننت و سلمت على أحد من عبادك و أنبياءك و رسلك و صفتك و أهل الكرامة عليك من خلقك اللهم و صل على علياً أمير المؤمنين و وسي رسول رب العالمين عبدك و وليك و أخي رسولك و حجتك على خلقك و آياتك الكبرى و النبي العظيم و سل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهرة سيدة نساء العالم و سل على صبتي الرحمة و إمامي الهدى الحسن والحسن سيدي شباب أهل الجنة و سل على أئمة المسلمين علي بن الحسن و محمد بن علي و جعفر بن محمد و موسى بن جعفر و علي بن موسى و محمد بن علي و علي بن محمد و الحسن بن علي و الخلف الهاد المهدي حججك على عبادك و أمنائك في بلادك صلاةً كثيرةً دائماً اللهم و سل على ولي أمرك القائم المؤمن والعدل المنتظر و حفه بملائكتك المغربين و أيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعله الدعا لا كتابك و القائمة بدينك استخلفه في العرض كم استخلفت الذين من قبله مكة الله و دينه الله و لذر تغيته الله ابدله من بعد خوفه امنا يَعْبُدُكَ لَا يُشْرِكُمْ بِكَ الشَّيَّا اللهم عزه و عزيز به و انصره و انتصر به و انصره نصراً عزيزاً و افتح له فتحاً يسيراً و اجعل له من لدنك سلطاناً نصيراً اللهم اظهر به دينك و سنة نبیك حتى لا يستخفي بشي من الحد مخافة عهد من الخد اللهم انا نرغب اليك فی دولت کریمه تو عز به الاسلام و اهله و تو ذل به النفاق و اهله و تجعلنا فیها من الدعات الى طاعتك و القادت الى سبیلك و ترزقنا بها کرامت الدنیا والآخره اللهم ما عرفتنا من الحق فحمدنا و ما غسرنا عنه فبلغنا اللهم الموم به شعفنا و شعب به صدعنا و ارتق به فتقنا و كثر به قلتنا و اعزز به ذلتنا و أغن بهي عائلنا و قض بهي عم مغرمنا و اجبر بهي فقرنا و صد بهي خلتنا و يسر بهي عسرنا و بيض بهي وجوهنا و فك بهي عسرنا و انجح بهي طلبتنا و انجز بهي مواعيدنا و استجب بهي دعوتنا و عوتنا بهي سولنا و بلغنا بهي من الدنیا والآخرت آمالنا و عوتنا بهي فوق رقبتنا يا خير المسئولين و اوسع المعطين اشف بهي صدورنا و اذهب بهي غيذ قلوبنا و اهدنا بهي لمختلف فيه من الحق بإذنك انك تهدي من تشار إلى صراط مستقيم و انصرنا بهي و انصرنا بهي على عدوك و عدونا اله الحق بإذنك اله الحق بإذنك اللهم عنا نشكو عليك فقد نبينا صلواتك عليه و قيبة ولينا و كثرة عدونا و قلة عددنا و شتة الفتن بنا و تظاهر الزمان علينا فصل على محمد والم و عنا على ضالك بفتح منك تعجل و بضر تكشفه و نصر تعزه و سلطان حق تظهره و رحمة منك تجللناه و عافية منك تلبسناه و رحمتك يا أرحم الراحمين